السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يعطيكم العافية جميعا. أخوكم أبو حسن. هاي الحمد لله بفضل الله انهيت قفص الباجي. طبعا في تعليقة بسيطة بالباب بس ما بتأثر. هون راح يكون مطرح العشوش، وهون هاي مشان يتزاوجن عليها الطيور ويقفن عليها. وهسا راح اعطيه وجه دهان اخير، بعدين انقل الطيور ان شاء الله عليه. تابعوني عبين ما اخلص. وهاي الزيبرة جاهزة الحمد لله، بس بجهز لها شوش. تابعوني.